وبالنسبة للمنتخب، سيروا عاوتاني عمروا ال terrain، حاولوا ما تمشيوش لل terrain وبارطاجيو هذا الفيديو. اللي مشى لل terrain يعرف راسو خائن الوطن ماشي مغربي، نعلة الله عليه. هادشي اللي كاين. اللي مشى لل terrain نعلة الله عليه. ما بين لا كاس العالم ولا افريقيا لا حتى لعبه ولا داروا كاع ودينا هاد الكاس. اش بيجينا حنا في عمر جهنا؟ ها الفوسفات، ها جوج بحوره، ها كلشي كيتي اخنش. بركة بركه. اللي مشى لل terrain الله ينزل عليه النعله ديال المغرب كامل. هادشي اللي كان، هادشي اللي كنتمنى انايا، الله يعطيه شي مرة. اللي مشى لل terrain صافي تفرج التلفازه ولا تمشيش لل terrain صافي قاعد هادشي. عيق عيق اصاحبي، عيق وفيق اصاحبنا فيق. انت كتبقى ساكت. شكون كتخاف منه؟ شكون اللي قال لك خاف مني؟ شكون؟ واش كاين شي حاجة من غير الله سبحانه وتعالى في هذه البلاد اللي كنخافوا منها؟ ما كاين شي واحد من غير الله، لكن الله هو اللي كاين، هو اللي خلقنا وخلق الكون، هو اللي قادر على كل شيء. وانت اصاحبي في راسك اصاحبي تقدوا معنا واحد شوية، فيقوا عيق اصاحبي. اللي دار هذا نديروها حنايا في الواقع. بنادم طالع لك، بنادم كيضحك وكيكلاشي هذا، كيكلاشي هذا، bloquer الزبل. بارطاجي لي اللي كيهضر على الواقع، بارطاجي لي الواقع اصاحبي. حنا بين الصحة وبين التعليم. قريتي غادي تخدم قرايتك، ما كبرتي ما قاريش حريفي غادي تخدم في بلادك. علاش انا بمشي حتى لاوروبا نلوح راسي في البحر؟ خلينا والديا مع بين نخلي هاد الوالدين هادو، كون كان اللي بغيت تهلا فيهم كون مشينا شحال هادي. ودابا عيقوا فيك اصاحبي. بارطاجي هاد الفيديو راه خوفهم الله عز وجل. عاش المال.